السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا حمدي خليفه ودي ضربه مفك. لو بتشتكي دايما من الرساله اللي بتجيب لك الذاكره ممتلئه، تعالى احلها لك في 3 خطوات بسيطه بس تابع لحد الاخر. اول حاجه هنمسك الموبايل ونفتح مدير الملفات ونختار الكل ونعمل فرز حسب الحجم، وليكن انا عندي ال3 فيديوهات دول مساحتهم عاليه واعمل لهم حذف. خلي بالك حته النقل الذاكره اللي هنشيلها دي عشان يحذفهم نهائي من الجهاز. انا كده حذفت اكبر مساحه فيديوهات مالهاش لازمه عندي. الخطوه الثانيه هندخل على اعدادات بتاعت الجهاز ونختار التطبيقات وبعد كده اداره التطبيقات، وهنا هنعمل ترتيب حسب المساحه المستخدمه. هيظهر معانا التطبيقات زي ما انتم شايفين. نشوف التطبيقات مالهاش استخدام ونشيلها. يعني انا عندي التطبيق مثلا ما شغالش بيه كتير، متصفح ده مثلا، ندخل عليه ونعمل له الغاء التطبيق، وهنعمل ده على كل التطبيقات، والتطبيقات اللي مالهاش لازمه عندنا نشيلها، وهتلاقي الجهاز خف خالص والمساحه بتاعته قلت. ثالث خطوه ودي مهمه جدا، هندخل على مدير الملفات MSG. هنكتب MSG. MSG دي ملفات تخزين مؤقت للواتساب، ودي بتبقى مالهاش لازمه ومحمله على الجهاز دايما، فاحنا دي بنقدر نشيلها ببساطه ومساحتها بتبقى كبيره. فبنعلم على كل الملفات اللي اولها MSG ونختار الكل وندوس حذف، ونشيل برضو النقل الى المجلد. وبكده احنا استغلينا مساحه الجهاز افضل استغلال وشلنا اي حاجه مالهاش لازمه. ما تنسوش المتابعه واللايك والشير عشان لسه في كتير. دمتم في امان الله.